مساء الخير، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ هنا جينا لمدينة العاب راوندوز شنقلبانة، وهسه راح نصعد العاب. شمس كلش والاجواء كلش حلوة. القطار والجمال مالته يفركم مدينة العاب كلها، وراح نصعد طبعا هسه شنقلبانة. هنا جاي يقطعون تذاكر على مود نصعد. الاجواء كلش حلوة هنا. بعد ثلج على حافة الجبل. راح ندخل شنقلبانة. نلزم بسرعة هنا. أنا صعدنا أني ويوسف. الأجواء تجنن هنا بشنقلبانة. صعدنا أني ويوسف. محمد عبود وغيث ورانا. كيف تصورنا؟ شلونك؟ حلوة. امشي. شنو هي حلوة؟ ها؟ ميود بالقعدس حلوة. تونس. تونست انت؟ باوع. باوع على الكاميرا باوع. تونست؟ حبيبي غيوث، اليوم شنقلبانة صعدت غيوث امتع بيها. منظر من هنا. طبعا عمره خسارة اللي يجي هنا للشمال وما يصعد الشقلاوي، يعني يجي هنا لمدينة العاب راوندوز وما يصعد شنقلبانة او شنقلبوب. تجنن كلش حلوة، يعني والله لو بيدي اعيدها 10 مرات مو مرة واحدة، بس واحد على مود الوقت لان نريد نشوف اماكن بعد ازيد. هذا عبودي. عبودي. محمد بعده، بعد محمد وانس. خطيه بعده. الاجواء تموت هنا، كلش حلوة. وهنا انتهيت، هسه راح ننزل. مدينة العاب كلش حلوة يا مراوندوز. شنقلبانة، شنقلبوب، اكو يعني هواي العاب هسه اشوفكم اياها، وان شاء الله يمكن راح نصعد الحبال انا ومحمد، وان شاء الله هم اذا اقدر اصور راح اشاركه وياكم. خلصت وانتهت اللعبة وهسه راح ننزل. طبعا كلش كلش حلوة. هذا محمد وغيوث يجون. ها زينب وين؟ راح نصعد بالاسلاك. وين هاي الاسلاك؟ براوندوز، العاب مدينة العاب. اي هاي راح نصعد اسلاك اسمها zip line، يصعدوها يعني اسلاك من فوق شمرك، يعني بحبل تنزل اللي جوا يرجعك ب coaster. بابا بابا نزل، بابا نزل، بابا هذا نزل. بالواجب بالواجب ايدك. طبعا صعدنا تجنن، هاي اول مرة طبعا انا صعدوني، كنت اخاف حيل، فقلت خل اجرب الالعاب. ها؟ امشي بجدك صدق؟ وافتح كاميرا. طبعا ما صورنا احنا لان محمد يقول التليفون ما طلع، وانا ما اسيطر اصور من اصعد. الجمالية فتشي تخبل تخبل من فوق، شعور غريب كلش حلوة. هذه هي الحبال فوق، بس المسافة مالتها قصيرة يعني مو طويلة، كلش حلوة. هسه راح نذب هنا الحبال ونرجع لنفس المكان. ايش خلينا نصعد؟ يلا شوفوا احنا كنا هيك فوق، وهي صايرة في ذيك الصفحة كلش بعيدة على هذاك الصفحة الثانية. يلا هسه راح نصعد نرجع لمكاننا. يلا صعد. وراح نصعد هسه غير لعبة مال عربة على حافة الجبل. هسه رجعنا وراح نصعد هذه اللعبة. كنا راح ننزل، طبعا احنا جوا قاعدين جماعتنا، راح نصعد هذه اللعبة. هاي بداية الصعدة. وليد وليد صار من سكر. في سكر على سكر. ماشي في سكر. لذة قوية. شد لها. شد لها على اختك. علي شد لها. علي شد لها. علي انتبه. يا الله يا يمشي سريع. قاعد يمشي بطيء؟ والله بطيء. هلا guys. على الثلج. نزلة قوية، نزلة قوية. وين تقعد نزلة قوية ونزلة؟ والله بس واعية قدامك. مو قوية. أنا الرعب. اوه يا الله جوان. بيخاج هو. طلع عيد من الشارع. يا يطلع. يطلع طلع حافظ. جوان بس باع المنظر. بس قبل باعي غشيمه. يغمى عليها ذاك. باع جوانه بس باع هناك من الشباك. لا شنو باع؟ لا لا لا. شنو هذا؟ لا هناك جوانه. شايف؟ شباك من جوانه. وع الشلال ذاك الجو. السيارة شو صراحة؟ مع السيول. بابا الطبيب انا توقعت. انا ساعدت. اقول لكم بس سير قدام. اريد اشوفه انا ما تعرف. بعد ما يبدا ينزل انس. انس. هلا. يلا بابا. هلا متابعين. متعبين. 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 تعال تعال. تعبوا هذا غيب. متعبين. هذا بيخال جوانا ذاك، وهذا السيول، هذاك بيخال. والله شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ لا لا صدق هنا مش محمد ذاك. هاي مدينة العاب هنا. اي هاي بالصيف. راح ينزلنا نزله. سلمني. فوق بيت الله. سلم لي. بعد طقنا صورة. وينه؟ ايوه صديقك. اي والله كيكة. هاي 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 هم. مسوين. هاي بابا هاي. مسوين. هاي عيد ميلاد. هذا عربة زيارة تصوير. تصوير. محمد يلا بعيد. مذيعة. لازم نسوي له عيد ميلاد ناس البلاد. هذول استوديو مسوين. مذيعة مذيع. قالت تدري شو اسمه، قالت دخلوا قبلنا قالت اكو حفلة. لا والله استوديو هذول. يعني مذيع. خلصت اللعبة وراح ننزل هسه. كانت كلش حلوة، بس عفرة الجبال مرعبة. هنا أنا جماعتنا راح ينزلون من هنا. مكان عالي، هنا سيارات. راح ننزل ونشوف بعد شنو نصعده، بعد وين نروح. وهنا راح انهي وياكم الفيديو، وان شاء الله ينال اعجابكم، ومع الف سلامه. وقولوا لي شنو الاجواء عجبتكم لا، انتظر منكم التعليقات.